بكفي يا مان تعبنا من العصر ولا طفيهم مش ظابطة مستعمل فرنجية عينو على الكرسي انت جاي تزيد على قلبي اوكي كوزا حرام هنيك بالعرف هنيك اهاب كوزا ايه كوزا ما انت كتير طلعت مصاري من عرق جنينك خدك بريك لخلك عشي جزيرة ريجع حساباتك شوف انت غلطت عنك كتير غلطت يا كوزا اي جزيرة بتروح ريجع بركي بترجع بركي بتبطلوا معك شي مشروع يا كوزا جزيرة عرامين لا ما عليك روح على تايلاند على تايلاند لا مش تايلاند دخيلك مش تايلاند ايه كوزا بتروح على سنة راح تايلاند ست الماضي ايه قال لي اوعى تروح على تايلاند ايه يا شرقنا ناصر رحت على هونيك مع وحدة بالشكل نترين شقران وميني عيون زرق الطقرة الله واو يا سامر بس ما بدعت وحدة بدعت واحد بين بوي بوي يعني سامر أكل واحد من الزيلة مش في طايلة لا بسيطة لا بعد ما تقولش اسمع مش في طايلة لا ما نروح على طايلة ان شاء الله تهدوا بقول لك ليك يا ماريو نحن لا العقوبات بتخوفنا لا الوعود بتغرينا نحن من الضعف بنخلق قوة ماشي مع التاك هيدا أدلنا بالشرق اليوم نحن صغيرنا لنبقى بالسلطة هيدا هوس بس تبقى بس ما شيء يروح البلد بس تبقى بس وما دخلت السياسة شيئا إلا وأرسلت موجود بالسياسة يا عمي أنت أنا ما بصدق إنك تجوزت هاي العجائب الدنيا السبع بضربك والله العظيم شو هيدا بطك روسية بنتو للرئيس لا ما بنتو للرئيس بنخيو لا ما بتقرب الله يسامحك لو أخذت بنتو للرئيس بوتي انت عملت نايب وزير طاقة رئيس تيار نايب عن بدرون انت حكمت روسيا بدل اسلامية معك الله يسامحك بتروح على البيت هنيك بشوف لك شيء بدي احط لك هيدا بالبنك بس شنطات ما بتمشي معقولة ب 300 دولار يا عمي كيف عايشين يا عمي شو ناقصك انت بالبيت؟ ناقصك سكين؟ ايه ناقصني سكين بظهرك وين بقى انت من وين دخلك؟ أنا الأصل من تركيا. تركيا سوين؟ إيه حد معلق. حد مع ضروري نمرق في معلق. ليك بروح بالبشتين. اتنكر الموسترس. ليك يا معلق إذا ليش ما شكل الحكومة الأخصائيين بدنا نعطيك وزارة. بس أنا ماني أخصائي. بلا أنت أخصائي منك يا طبيعي. خلونا نطلع. وحستنا نازلنا حتى الحكيم الليلي العالمي لكن استعدت ليك حكيم ايه
أكيد سوء وكاس، الفكرة إن إحنا
المجلس النيابي مش عارف من الصعوبات خاصه بانتخاب الرئيس الجمهوري. بص يا حكيم انا هيشيل في رئيس اكيد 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 طبعا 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 اذا مش انت نايم خميس ولحنا وعم نصلي شكنا الدوري يعني بنهرب بنهرب من السياسي لأنك ترجع تفوت علينا ماما انت بتهرب من السياسي كيف في واحد يهرب من سالك انت يا صديق الرئيس عليه بردك.